السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وسعادة. إن شاء الله يا جماعة في الفيديو ده هنعمل الكورنيشة بس بحجم كبير شوية، يعني نزولها على الحيطة 32 سنتي وده مقاس مش قليل، وخروجها على السقف 25 سنتي. بعمل زاوية قايمة طبعا، وبقيس على الخط اللي نازل تحت 32 وعلى الخط اللي فوق 25. ببدأ أرسم الشكل بتاع الكورنيشة. الكورنيشة يا جماعة هي كورنيشة فاضية تقريبا، يعني مفيش غير سنة وخرزان فوق وسنة وخرزان تحت، وما بينهم جزء فاضي. هيكون في الجزء ده في نحت معمول اللي هو الضفيرة، اللي هو التضفيرة بتاعت العيدان اللي بتعدي تحت بعضها. يعني هنشوف ان شاء الله واحنا شغالين هيكون الشكل ازاي. احنا دلوقتي بس يهمنا الصاجة هنقصها ازاي وهنعملها ازاي. زي ما انتم شايفين انا عملت السنة والخرزان فوق، وبعدين عملت سنة وخرزان تحت، وبدأت اوصل ما بينهم عشان المقاس بتاعي يطلع مظبوط. طبعا يا جماعة مش عايز انسى اني اعتذر لكم عن التأخر في عمل الفيديوهات. كان المفترض ان كل جمعة زي ما احنا متعودين، يعني الناس المتابعين معايا، ان كل جمعة بيكون في فيديو، ولكن يعني عندي بعض الظروف الخاصة كده في البيت، وعندي بعض اشغال تانية يعني، ده اللي خلاني بس اتأخر يعني. زي ما انتم شايفين طبعا انا عملت الكورنيشة، كان ممكن اقصها بالشكل ده، يعني كان ممكن اقصها على الصاجة بالشكل ده تطلع بشكل زاوية، يعني الصاجة بتاعتها تكون على الرسم اللي انا برسمه من بره ده. بس ده في حالة ان انا هكون هستخدم الصاجة ديت في اني اعمل منها دورانات يعني، لكن القطعة دي مطلوب منها حتة عدلة فقط لا غير، فما فيش داعي اني امشي الكورنيشة بالشكل الزاوية ده، لان تمشيط الكرانيش الشكل اللي هو الزاوية ده بالشكل ده بتكون متعبة وبتكلف وقت اكتر يعني في الشغل ومجهود اكبر. لكن بالشكل اللي احنا هنعمله ده بتكون اسهل شوية وبتكون عدلة على البنك، يعني ما بتاخدش مساحة مرتفعة على البنك. بعلم زي ما انتم شايفين العلام اللي انا عملته ده عشان اشيل الزيادات اللي هي بتاعت الزاوية دي، وبيبقى فيه سنة هنا انا بشيلها برضو، العلامة اللي انا عملته الصغير ده هتتضح اكتر دلوقتي ان شاء الله، يعني لما نقص الصاجة بتاعتها. انا بس دلوقتي بظهر الرسم عشان تتضح الفكرة بشكل اكبر، وهخطط بس القطعة اللي المفترض تكون عليها شكل الصاجة. طبعا أصدقائنا المتابعين معانا دائما هيلاحظوا إن احنا عملنا الحاجات دي قبل كده، ولكن برضو للتذكرة يعني وللناس اللي بتشوفنا لأول مرة. دي شكل الصاجة أو قطاع جانبي للكورنيشة المطلوبة يعني لو قطعت الكورنيشة في أي جزء منها يكون شكل الجانب بتاع الكورنيشة بالشكل ده. وهي دي القطعة اللي المفترض احنا نقص عليها الصاجة. لأول مرة هستخدم الصاج المجلفن في القناة. الصاج اللي أنا بقص عليه ده نفس تخانة الصاج اللي أنا بستخدمه كل مرة، ولكن ده نوع اسمه صاج مجلفن، يعني ما بيبقى غير قابل للصدأ. أنا شخصيا ما بحبوش ما بفضلوش، يعني عشان بيبقى أكثر صلابة شوية في القص من الصاج العادي، ولكن يعني مفيش فرق كبير غير ده، بس يعني غير موضوع الصلابة يعني، لكن في الآخر يعني الاتنين واحد. في ناس بتفضل تشتغل بالنوع اللي هو ده المجلفن اللي مش بيصدي ده، وفي ناس بتفضل تشتغل بالنوع الحديد المرن العادي اللي أنا كنت بشتغل فيه بشتغل بيه في الفيديوهات اللي فاتت. وفي الحالتين زي ما بقول النتيجة هتكون واحدة إن شاء الله. الصاج يا جماعة يعني أكتر من حد قبل كده سألني إيه تخانة الصاج ده أو سمك الصاج ده. الصاج ده اسمه 8/10، يعني مش ملي، يعني ملي إلا جزئين، يعني لو قسمنا الملي 10 أجزاء فده 8 أجزاء من الملي يعني، ولذلك بنسميه إحنا 8/10. معلش سامحوني أنا بحاول أوضح قدر الإمكان يعني المعلومة.
طريقة قص الصاج دي حاجة مش صعبة عليك كصنايعي مثلا مبتدئ أو حد بتعلم المهنة. يعني في ناس ممكن تقول أنا أروح لحد متخصص يقص لي الصاجة. أبدا، يعني الموضوع بسيط وسهل زي ما انتم شايفين كده. يعني أنا يمكن مسرع الفيديو أثناء قص الصاجة، ولكن الفكرة واضحة. يعني أنت كأنك بتقص ورق بالظبط، ولكن طبعا مع فرق سمك الورقة اللي أنت بتقصها فبتبقى محتاج مقص يعني متخصص للصاج زي اللي انا معايا ده مثلا. وفي مقصات على فكرة بتكون اكتر احترافية من ده. يعني انا بفضل شخصيا استخدم المقصات اللي زي كده، يعني القديمة شوية. لكن في مقصات حديثة شوية تلاقيها مثلا ممكن تكون كمان يعني بتخفف الضغط عليك وانت بتقص الصاج. يعني زي ما انتم ملاحظين كده يا جماعة، انا قصيت الطرفين الحادين اللي تحت دول اللي هم في اسفل الصاجة، ودقيت عليها وعدلتها زي ما انتم شايفين. بيفضل اني استخدم المبارد في اني انعم مكان القص بتاع المقص اللي انا قصيته باستخدام المبرد. طبعا قدر الامكان بتحاول انك انت تنعم الشكل، لان ده برضو بيفرق معاك في شكل الكورنيشة الجبس اللي هتطلع. نعمت انا الشكل زي ما انتم شايفين. هجيب قطعة من الخشب أثبت بيها الصاجة، يعني تكون زي دعامة. وممكن أنت تجيب قطعة من الخشب بالكامل تغطي بيها الصاجة وتفرغ يعني في الخشبة نفس الرسم. بس ده لما بتكون أنت هتستخدم الصاجة أكتر من مرة. هجيب قطعتين من الخشب اللي هيكونوا في الجانب. قطعة الخشب الجانبية ديت يا جماعة اللي هتمشي على الجدة المفترض تكون أطول من الصاجة. يعني ما تجيبش قطعة خشب صغيرة وتركبها وتكون الصاجة مثلا 50 سنتي وقطعة الخشب مثلا 20، هتلاقي الصاجة مش بتثبت معاك وانت بتمشي وتهتز بالشكل اللي انت شفته ده. انما القطعة التانية اللي مش على الجدة اللي من الناحية التانية مفيش فرق فيها انها تكون صغيرة او كبيرة. هبدأ اربط كل الخشب ده وهدج مسامير طبعا في القطعة اللي هي الدعامة ديت، وهربط الصاج مع الخشب بالكامل، وهنشوف الشكل ان شاء الله بالشكل النهائي. طبعا برضو انا بكرر الكلام يا جماعة، يعني في بعض الناس المتابعين الدائمين لينا طبعا شافوا الحاجات دي اكتر من مرة بتفاصيل اكتر من كده يعني، ولكن انا مش حابب اكرر الحاجات اللي احنا قلناها قبل كده كتير. بحاول اختصر يعني. بعد ما ثبت الخشب زي ما انتم شايفين هبدأ استخدم رباطات الشعر واثبت الخشب مع الصاج. رباطات الشعر يا جماعة أنا أقصد بيها الرباط اللي أنا بطلعه من الجردل بتاع العجين ده بيبقى عبارة عن يعني كمية من الشعر كده بنسقطها في العجين والعجين لسه طري، فبتطلع معانا واخدة كمية من العجين زي ما انتم شايفين كده. دي بنستخدمها لما بنربط الشغل واحنا بنركب الشغل أو بنركب الصاجات في بعضها بالخشب بالشكل ده، ولذلك احنا بنسميه رباط شعر. عشان نكون يعني ايه برضو الناس اللي هيتابعونا دائما يعني يكونوا فاهميني لما اقول رباط شعر ده اللي انا اقصده. يعني هو الرباط اللي انتم شايفينه ده هو بيكون رباط قوي جدا على فكرة يا جماعة، وبيقدر يمسك لي الصاجة مع الخشب بشكل قوي عشان امشي منها الجزء اللي انا عايزه يعني. لكن هكرر تاني يا جماعة، لو انت بتعمل الصاجة ديت او الفرمة دي زي ما بيقولوا يعني او السحبة ديت على اساس انك انت تستخدمها اكتر من مرة، فمن الافضل انك انت تعمل الشغل ده كله بالخشب والمسامير، بيسموه صندوق خشب. يعني بيسموه تعمل للسحبة صندوق خشب بالكامل يعني. لكن احنا زي ما بقول كده يا جماعة ان الشكل اللي انتم شايفينه ده انا محتاج امشي منه قطعة يمكن تكون اقل من متر يعني، اللي هي القطعة اللي انتم شايفينها دي. طبعا بعد ما الرباطات نشفت واستنيت على الصاجة لغاية ما اتأكدت ان كل الرباطات نشفت وتستحمل معايا اني اسحب بيها الصاجة او الكورنيشة، بدأت اشتغل. طبعا انا ليه ما صورت لكمش طريقة سحب الصاجة ديت او تنفيذ الكورنيشة بالشكل ده؟ لان احنا عملنا طريقة تمشية الكورنيش السادة اكتر من مرة، واللي حابب يعني يشوف الطريقة من البداية للنهاية ممكن يبص على البطاقة اللي هتظهر فوق دلوقتي ان شاء الله. لكن انا بصور لكم اخر جزء، يعني انا برضو ما بخبيش عنكم حاجة. يعني اخر جزء يعني ده عجين اللي انا بحطه ده
ده عجين يعني. بعد يعني الكورنيشة اللي أنا شغال فيها لسه ما خلصت بالفعل يعني، ولذلك ده بنسميه آخر وش يعني. طبعا مهم جدا إنك أنت بالذات في المراحل الأخيرة من التمشية إن الصاجة دائما تكون نظيفة. زي ما انتم شايفين كده، أنا كل ما بسحب سحبة ببدأ أنظف الصاجة بعديها يعني. ورغم ان الكورنيشة كبيرة يا جماعة، كورنيشة مش صغيرة، الا انها برضو يعني اتعملت بسهولة، وزي ما انتم شايفين يعني الصاجة ماشية معايا بسهولة والنتيجة يعني اقصد اللي وصلنا لها، رغم ان احنا عاملين الصاجة برباطات شعر وكده يعني، بس نتيجة كويسة خالص. ببدأ في آخر وش يا جماعة أحط شوية مية على الكورنيشة وعلى البنك، ده بيسهل معايا السحبة الأخيرة وبيخلي الكورنيشة تطلع بشكل أنعم وأفضل يعني. وبكده الكورنيشة خلصت زي ما انتم شايفين. ده الجزء تقريبا يعني متر وعشرة تقريبا، أنا مش محتاج أكتر من كده. هبدأ أقص طرف الكورنيشة أو نهاية الكورنيشة، بحاول أستخدم المثلث بقدر الإمكان عشان أقص يعني بشكل زاوية قائمة. وإن كان نهايات الكورنيشة دي برضو يا جماعة فيها كلام يعني، لأن إحنا النحت اللي هنعمله هيستوجب مننا الدقة في اللحام بشكل كبير. اللي أنا بقوله ده هتفهموه أكتر بعد ما نعمل النحت يعني إن شاء الله. إن شاء الله يا جماعة أصدقائي المتابعين الدائمين يعني للقناة أكيد بيسألوا عن اللوحة اللي احنا كنا شغالين فيها الفيديو اللي فات واللي قبل منه، اللوحة اللي هي النحت البارز اللي كنا بنعمله على الحيطة. ان شاء الله يا جماعة ما تقلقوش يعني، انا لسه ما شطبتهاش، وان شاء الله اول ما اشطبها يعني الفيديو النهائي بتاعها اكيد يعني هينزل على القناة مباشرة. ولكن يعني لظروف العمل بقى يعني انا سبت الشغل فيها وبدأت التفت لبعض الحاجات اللي ممكن يكون في زبون مستعجل عليها يعني. هبدأ يا جماعة أجيب قطعة من ورق الفازلين زي ما انتم شايفين، وهستخدم المسطرة إنها تكون مقياس ليا في العرض، وهعلم على ورق الفازلين كده يا جماعة قطعة وكأنها المسطرة بالظبط. ودي يا جماعة هستخدمها كأنها المسطرة بالفعل يعني. بقطع طبعا الجزء اللي أنا علمته باستخدام القطر كده عشان يكون معايا كده مسطرة من الورق يعني، ودي عشان تكون مرنة معايا وأقدر أمشيها داخل الجزء بتاع الكورنيشة يعني. بعمل علامة في النص يا جماعة، في نص الكورنيشة تقريبا زاوية قائمة يعني، عشان أبدأ من خلاله أشتغل على الناحيتين يعني يمين وشمال يعني. بعدين بجيب المثلث اللي هو زاوية 45 وبعمل زاوية 45 مع الخط اللي أنا نصفت بيه الكورنيشة. مهم جدا يا جماعة في المراحل دي بالذات إن يكون في دقة يعني في الشغل. وزي ما انتم ملاحظين يا جماعة المسطرة المعدن اللي معايا ديت ما بترتاحش بشكل كويس في الكورنيشة لما بنحطها بشكل يعني ايه اللي هو بشكل الزاوية كده يعني. ولذلك انا عملت القطعة اللي انتم شفتوها ديت اللي هي في ايدي دي من الورق يعني، عشان تقدر تكون مرتاحة بشكل كبير على الكورنيشة لما احطها بالشكل الزاوية ده. بعلم طبعا نهاية قطعة الورق ديت عشان يعني تقريبا بعمل طبعة يعني او مسطرة بنفس المقاس اللي انا محتاجه يعني. هقطع الزيادات اللي انا علمتها ديت، وهبدأ اكرر الرسم باستخدام الورقة دي بنفس الاسلوب كده لغاية ما املى الكورنيشة بالكامل. طبعا هستخدم دبابيس الضغط دي عشان تمسك لي الورقة وتكون قدر الامكان مستوية. مش عارف انا ليه يعني الصورة مطلعة الخطوط من تحت كده زي ما يكون فيها اعوجاج بسيط، ولكن في الواقع الخطوط مستوية يعني. انا معرفش ده يمكن حاجة في التصوير او في الكاميرا،
لكن في الاخر طبعا انت بتحاول قدر الامكان تخلي الخطوط مستوية زي ما انتم شايفين كده، يعني ما فيهاش اي اعوجاج يعني. زي ما عملت الخطوط دي يا جماعة، هحاول اعمل الخطوط المقابلة ليها في الاتجاه الاخر، وهستخدم المثلث والزاوية ال45 برضو. وهحاول اخليها تلتقي مع خط من الخطوط، يعني المفترض الخطوط اللي هعملها دي تكون زاوية قائمة على الخطوط اللي انا عملتها قبل كده. يعني الخط اللي انا برسمه دلوقتي هو المفترض زاوية قائمة مع الخطوط اللي اترسمت بالفعل. وهبدأ استخدم الورقة يا جماعة في ان انا انفذ كل الخطوط بالشكل اللي انا عملته، ولكن في الاتجاه المعاكس. بفكركم طبعا يا جماعة، يعني ما تنسوناش في الإعجاب بالفيديو، وتعليق كويس منكم يدعمنا إن شاء الله يعني ويشجعنا. ولو أنتم مش مشتركين في القناة يعني يا ريت تساعدونا باشتراككم في القناة. وإن شاء الله انتظرونا في الفيديو القادم، هنكمل الكورنيشة والنحت اللي فيها والتفاصيل اللي هتتعمل. وانا فضلت انه يكون الباقي الكورنيشة في فيديو لوحده، لان الحاجات اللي هنعملها ان شاء الله في الكورنيشة ديت تستحمل ان احنا نعملها في فيديو لوحدها يعني. ولذلك انا ما حبيتش اني اقلص الموضوع واخليه في فيديو واحد، عشان تكون المعلومات اللي هتتقال يعني واخدة حقها. وبالذات الفيديو القادم يعني في معلومة مهمة جدا، اللي هي طريقة اللحام بتاعة الكورنيشة ديت. فأتمنى إن شاء الله تنتظرونا الفيديو القادم. وزي ما بطلب منكم كل مرة، ما تنسوش تدعوا لنا بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.